وصلت هذه الحركة للملاعب السعودية بعد أن انتشرت في كل العالم بين الأوساط الرياضية وغير الرياضية. هذه الحركة تسمى بالداب. ما هي الداب؟ ما هو منشأها وما هو معناها؟ بشكل عام الداب أصبح نوع من أنواع رقص موسيقى الهيب هوب، ويقال أن أصله يرجع إلى مدينة أتلانتا الأمريكية. ظهر لأول مرة عام 2013. طريقة الداب سهلة جدا، تعتمد على وضع كوع إحدى الأيدي قريبا من الفم ومد اليد الأخرى بالاتجاه الموازي. أول من قام بها بالأوساط الرياضية هو لاعب كرة القدم الأمريكية كام نيوتن. أما في عالم كرة القدم فكان بول بوجبا السباق أيام يوفنتوس. انتشرت الحركة في العالم بعد أغنية أطلقها مغني راب اسمه ميغوس، والأغنية اسمها Look at my dab، بما معناه بالعربية انظر إلي عندما أرقص الداب. وبعد البحث والتدقيق إليكم معنى كلمة داب. هي كلمة عامية مستخدمة في شوارع أمريكا وترمز إلى 20 جرام من الحشيش أو الماريوانا. أما الفعل من الكلمة هو دابينج، وتعني استنشاق كمية كبيرة من THC، وهي المادة الكيميائية الموجودة في الحشيش، والتي عند استنشاق كمية كبيرة منها تجعل الإنسان يسعل أو يكح بطريقة تنتج الحركة الشهيرة. والآن نترككم مع كاتب الأغنية المسؤول عن انتشار الحركة مغني الراب باو واو، سوف يشرح لكم معنى الكلمة. نتابع. First of all, dab is a strong way to smoke marijuana, right? It's the purest form of marijuana. It's extremely strong. So the dance comes from when you smoke and you cough, and the first thing you do is so understand what you're doing before you do it. Parents, watch your kids because they could be dabbing. أغلب من يقوم بحركة الداب حاليا لا يعرف معناها، مصدرها أو كيف نشأت، خاصة الرياضيين. الآن بعد هذا التقرير أصبحت تعرف ما هو الداب. لك القرار، الاستمرار بها أو التوقف. رفيق الحلوى العربية. فتحول